Bonjour, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans une nouvelle vidéo. Alors, dans cette vidéo, on va voir une petite présentation de théorème de superposition. Alors, on va commencer par l'énonce de cet théorème. Alors, la théorème de superposition. Bien sûr, pour calculer la tension entre deux points d'un circuit électrique liquide linéaire comporte plusieurs sources d'énergie égales à la somme des tensions obtenues entre ces deux points lorsque chaque source agit seule. Ça, c'est l'énonce. C'est-à-dire, on peut l'écrire. La tension entre deux points d'un circuit électrique, bien sûr linéaire, comportant plusieurs sources d'énergie est égale à la somme des tensions obtenues entre ces deux points lorsque chaque source agit seule. Donc voilà la méthode utilisée lorsqu'on veut trouver la tension entre deux points par la théorème de superposition. On va commencer par lorsqu'on a des générateurs de tension. Toujours, la théorème de superposition, il est utilisé lorsqu'on a plusieurs générateurs ou bien plusieurs sources d'énergie. يعني هي واحد لا تيوريم اللي كنستعملوها اون فوا كنشوف انه في لو سيركوي عندي بليزيور عندي بزاف ديال لي سورس ديال دينيرجي سوا دي جينيراتور دو طونسيون بيان دي جينيراتور دو كورون كنستعمل لا تيوريم دو superposition. Automatiquement نستعمل la théorème de superposition. Alors نحط انا واحد لو شيما par hasard. R1, R2 et R3. هذه E1 وهذه E2 avec E1 15 فولت E2 غتعطينا 12 فولت. R1 égale R2 égale R3 égale 10 kilo ohm. Donc on veut calculer la tension entre les deux points, c'est-à-dire U3. Alors d'après l'énonce شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا اننا نكالكوليو U3 وكنعتبروا بانه في هذا لو سيركوي عندنا فقط واحد جينيراتور، وعاوتاني غادي نكالكوليو U3 وغنعتبروا بانه عندنا سولومون هذا لو جينيراتور اللي خدام، اي ابري كنديروا لا سوماسيون ديال هادوك لي طونسيون اللي لقينا. بيان سور ملي كيكون عندنا ان جينيراتور دو طونسيون c'est-à-dire en source de tension, avec le source de tension n'agit plus lorsqu'une tension est égale à 0 volt. D'accord? Il est donc naturel de la remplacer par un court-circuit.
bien sûr on considère بأن هذا le générateur idéal, c'est-à-dire la résistance interne ديالو nul. غادي نبدا نعتبر بأنه غنخدم غير عندي غير هاد او واحد وهاد او دو غادي نردو على شكل كور سيركوي ار ا وعندي سولومون ان جينيراتور اللي هو او ا و او دو غادي يكون عبارة على شكل كور سيركوي. وهنا R3 voilà la tension اللي باغية calculer. alors شنو كندير et après عاوتاني كندير واحد لو سيركوي تيل كو كنعتبر بان لو جينيراتور اللي عندي انا خدام هو E2 وهاد E1 c'est un court circuit. وغادي نكالكولي هاد لا طونسيون U A B et après كندير لا سوماسيون ديال هاد لي دو طونسيون. الوغ كنحاول ان هاد لو سيركوي هذا اللي هو اون باراليل مع هاد لو جينيراتور نحاول كندير ليكيفالون ديال لي ريزيستانس ديالتو. باغ اكزومبل كنجي كنحاول نجمع هاد لي دو ريزيستانس اون باراليل. بيان سور كيما كنعرف بان لا طونسيون هنا هي هاد لا طونسيون في هاد لي دو بوين داكوغ هي لا طونسيون هاد لي دو بوين دونك هادو كنحاول نجمعهم في اون سول برانش. دونك الا جمعنا هادو في اون سول برانش شنو عندي R2 فوالا لو كورون جاي في هاد لو سونس courant I. Alors, هادو كي دايرين ils sont en parallèle parce que le courant I اللي داخل ليهم هاد لو نو هادي هو نفسه لو كورون اللي خارج في هاد لو نو اللي جا معاهم عاوتاني دونك هما en parallèle. alors R équivalent هي R2 en parallèle à R3 égale R2 fois R3 R2 plus R3 égale 10 fois 10 là 20 كتساوي 5 أوم. دونك هاد لو شيما غادي يرجع عندي هاد لو سيركوي غيرجع عندي ان سيركوي بحال هكا. نرجع ان سيركوي وهذه راه هي لا طونسيون ا بي باسكو قلنا بان هاد لا طونسيون ا بي هي هادي باسكو ils sont en parallèle دونك هي نفسها منين كنجمعوا هاد لي دو ريزيستانس اون باراليل كتبقى هي نفسها لا طونسيون. دونك هذه هي لا طونسيون U A B. دونك هنا كندير ديفيزور دو طونسيون. alors U A B égale R équivalent fois E1 divisé à R équivalent plus R1. donc U A B égale 5 مضروبة E1 قلنا هي 15 divisé على 5 plus 10 puissance 3 parce que عندنا هنا les résistances بكيلو اوم donc كنضربو في 10 à la puissance 3. alors maintenant on va faire le calcul. pardon هنا راه 5 كيلو اوم لانني ما كنتش حولت لي ريزيستانس هنا حسبتهم بالكيلو اوم.
10 à la puissance 3. Voilà. On va faire le calcul. Égale 5 volts. هذه U A B. Maintenant, on va calculer UAB في le circuit هذا tel que أن le générateur اللي عندي هو U2 و U1 درناه encore circuit. Donc c'est la même chose. هاد la branche AB هي نفسها هاد la branche هي نفسها هاد لا برونش. دونك هاد لا طونسيون هي هاد لا طونسيون اللي في هاد لا برونش هي هاد لا طونسيون اللي في هاد لا برونش هادي. دونك هاد لي دو ريزيستونس هادو غنحاول نجمعهم في ريزيستونس واحد، لان لو برانسيپ ديال لو سوبربوزيسيون ان هادوك لي برونش اللي هما اون باراليل مع هذاك مع البرونش اللي فيها لو جينيراتور كنحاولوا نجمعوهم في اون برونش، في برونش وحده. يعني كنديروا ليكيفالون ديال كاع هادوك لي برونش اللي عندنا اللي هما اون باراليل مع هاد البرونش هادي اللي فيها لو جينيراتور. دونك هنا لي برونش اللي عندنا شنو هما؟ عندي هاد البرونش اللي هي R3 وهاد البرونش اللي هي R1. دونك هاد لي دو برونش غادي نحاول نجمعهم في برونش وحده وغادي نخليها اون باراليل مع هاد البرونش اللي فيها لو جينيراتور. يعني دائما حاولوا تجمعوا كاع لي برونش اون برونش وحده وديروا ليكيفالون ديال لي ريزيستونس ديالهم وديروهم اون باراليل، يعني وخليوهم اون باراليل مع لا برونش اللي فيها لو جينيراتور. بيان سور تقد تكون هنا ريزيستونس تقد ما تكونش. اللي اساسي اننا كنجمعوهم في اون سول برونش بحال هكا تلك اننا كنديروا ليكيفالون ديال لي ريزيستونس وكان نخليوهم اليمونتي مع لا برونش اللي فيها لو جينيراتور. هنا هاد لا برونش هادي فيها ان جينيراتور و اون ريزيستونس. alors pour calculer دابا هاد لا طونسيون UAB هنا كنشوفوا بان لو جينيراتور ماشي في نفس لو سونس ديال لو جينيراتور E1، يعني هو عنده لو سونس اوبوزي باسكو هنا عندي الموا وهنا البلوس، يعني لو سونس اوبوزي. دونك ملي غادي نجي نبغي ندير لا ميثود ديال ديفيزور دو طونسيون UAB شنو غتعطيني؟ هي R ايكيفالون مضروبه في هاد E2 ولكن غندير موان E2 هنا R ايكيفالون بلس R2. علاش درت هنا لو موان؟ باسكو عندي لو سونس ديال لا طونسيون ديال هاد لو جينيراتور اوبوزي مع هاد لو سونس ديال هاد لا طونسيون اللي انا باغيه نحسب. داكوغ. باغ كونطخ هنا في هاد لو شيما هذا عندي لو ميم سونس، هاد يو ا بي عندها لو ميم سونس مع لا طونسيون E1. je vais calculer R équivalent هي R3 fois R1 sur R3 plus R1 égale 10 هنا 20 هي 5 كيلو أوم. دونك d'après هاد la méthode ديال diviseur de tension UAB égale 5 10 على بويسونس 3 باش نردو من الكيلو أوم من الأوم مضروبة في E1 موان مضروبة في موان مضروبة في موان E2. عندنا E2 هو 12 يعني موان 12 مقسومة على 5 10 على بويسونس 3 بلس 10 puissance 3 égale, on va faire le calcul. Moins 5 volts.
Pardon, on a moins 5, on a 5 qui est égal à 0. Alors je vais essayer de le calcul هنا parce que وقيلا إلا خطيت في الكالكول. H égale moins 4, oui, égale moins 4 volts. Donc UAB غادي نسميو هذه بريم وغادي نسميوها دو بريم. Donc UAB donc UAB égale UAB prime plus UAB de prime اللي هي 5 فولت ناقص 4 égale 1 فولت. Donc voilà la tension au bord ديال هاد لو ديبول R3. bien sûr كما شفتوا بأنه توجور إلا كنا عارفين لي لوا وفاهمين لو برانسيب ديال لي سيركوي إلكتريك و بيان ديليكتريسيتي اون جينيرال راه ميمكنناش نغلطو. بحال قبيلات انا لقيت هنا ناقص 5 داكور لقيت ناقص 5 دونك لا سوماسيون ديال ناقص 5 و 5 غتعطيني زيرو. مي في هاد لو سيركوي هاد لو سيركوي انا هنا عندي اون ريزيستونس c'est-à-dire impossible لا طونسيون هنا تكون ايغال ا زيرو parce que عندي une différence de potentiel donc automatiquement la tension هنا راه différent de زيرو. الشيء اللي كيخليك انك تعاود ترجع وتشوف فين درتي ليغور يعني كتشوف واش في الكالكول اي فريمون كتلقى بانه او نيفو ديال الكالكول درتي ليغور وكتصحها وكتعطيك لو ريزولتا فينال كتكون كوريكت. Alors voilà une petite présentation de théorème de Diffnall. Merci pour votre attention et bon courage.